امام عاشور لما كان في نادي الزمالك واعترض عوقب ونزل يلعب مع فريق الناشئين، وطبعا كلنا فاكرين الواقع كويس، وتم ايقافه بعد كده 12 مباراه من قبل اتحاد الكوره على فيديو اتسجل جوه اوضه اللبس، ودي كانت الاولى من نوعها. بنشوف ان لاعب بيعاقب جوه اوضه اللبس بعد نهايه المباراه، ومش مكتوب في تقرير الحكم ولا مكتوب في تقرير مراقب المباراه، بس احنا قررنا نعاقبه 12 مباراه وهو جوه اوضه اللبس. والحقيقه دي حاجه مش جديده على الزمالك. زمان عوقب عمرو زكي على حركه الشفايف وما شفناش حد اتعاقب بعدها، على الرغم ان احنا بنسمع على الملأ، ودلوقتي عشان تواجد الميكروفونات على جوانب الملعب بنسمع اللعيبه بتعدي كمان قصه السباب والشتايم، يعني في اكتر من واقعه. فإلى ماذا يريد أن يصل إمام عاشور؟ وإلى ماذا يريد النادي الأهلي أنه يوصل للجمهور أو لجمهور الكورة وادعاء المثالية أنه لا احنا ما عندناش مشاكل؟ والحقيقة ممكن أقول أنه كل اللي بيعمله إمام هو نتيجة العرض الأمريكي المقدم لإمام عن طريق وكيله آدم وطني، وده حق اللاعب. قيمة مقابل سلعة، أو قيمة مقابل خدمة. اللاعب عنده عرض في مكان تاني، كلنا عارفين ان الولايات المتحدة الامريكية من ضمن الدوريات او المسابقات اللي بتدفع ارقام كبيرة.